كيفاش كتعامل مع واحد رعف؟ رعفتي اش غدير؟ ها؟ واحد رعف كتجيب ليه كرسي ولا كيجيب كرسي، كتريح، حاول تحضر راسك لتحت. علاش كتحضر راسك لتحت؟ ما يرجعش هذيك القضية ديال راسو طلعوه في السماء وهزاك زعما باش الدم ما يطيحش، راه غلط، راه يقدر يدوز ليه الدم مجرى التنفس. كيحضر، كيشد مني في البلاصة الرطبه، كنجيبو مثلا شي حاجة باردة ولا فيها ثلج مورا عنقو. علاش؟ باش هذاك الدم ما يرجعش لمجرى التنفس ويقدر يخنقك. تتحاول تشد نيفك بحال هكا، تعصرو، تشد. علاش كنديرو بحال هكا؟ باش circulation de sang ولا دوران الدم. كيكون بنادم سخون، كيكون الدورة الدموية خفيفة كدور، ولكن ملي كتبرد الدورة الدموية كيتقال، يعني هنا النزيف كيبدا ينقص. ولا نقدر نديرو الثلج، نديرو ليه هنا الماء بارد هنا في حنكو، مفهوم؟ قلنا بين 5 دقائق 10 دقائق. حبس مزيان، ما حبسش خصنا نديو l'urgence. علاش؟ لان غيكون نزيف حاد.